السلام عليكم. أهلا بيكم. لو أول مرة تشوفوني، أنا سارة ودي قناة وصفاتي. والنهاردة هنعمل مع بعض ليزي كيك. ليزي كيك من الوصفات السهلة جدا والحلوة جدا. يعني لما نكون كسلانين كده وعايزين ناكل حاجة حلوة، فدي أول حاجة ممكن تخطر على بالنا. مش هنحتاج فرن ولا أي حاجة. من أحلى الكيكات الباردة اللي ممكن تجربوها. أشبه جدا بالكيكات اللي بتتقدم في الكافيهات، بتدوب في البق وطعمها بجد تحفة. يلا بينا نبدأ ونشوف حضرناها ازاي. أول حاجة معايا بسكوت الشاي. ممكن تستخدموا أي نوع بسكويت تفضلوه. أنا هنا استخدمت أولكر. هنبدأ نكسر البسكوت لقطع متوسطة الحجم بالشكل ده. أنا استخدمت حوالي 400 جرام من البسكوت. بعد كده في حلة هبدأ أضيف كوباية ونص من الحليب، وكوباية من السكر، وتلات ارباع كوباية من الكاكاو البودر، وهقلبهم مع بعض كويس قوي على البارد. بعد كده هرفعهم على النار، وبمجرد ما الخليط يسخن معايا هنزل عليه ب200 جرام من الزبدة، او حوالي 3 معالق كبار من الزبدة. هنقلب الزبدة لحد ما تدوب معانا تماما بالشكل ده، والقوام هيتقل معايا بالسمك اللي احنا شايفينه دلوقتي. مهم جدا في الوصفة دي ان احنا نختار نوع كاكاو يكون كويس، لانه هيفرق جدا معانا في طعم الكيك. واخر حاجة هضيفها هتكون باكت من الفانيليا. كده الخليط بقى جاهز معانا. هنبدأ ننزل بيه على طول على البسكوت. هنقلبهم مع بعض كويس قوي بالشكل ده. بعد كده هنزل بيهم في قالب يكون مدهون زيت كويس، وهبدأ اسويه واضغط على البسكوت كويس بالشكل ده. دلوقتي هنجهز الطبقة اللي هنغطي بيها خليط البسكوت. هتكون عبارة عن كوبايتين ونص من الحليب، واتنين باكت من الكريم كراميل، وتلات معالق كبار من الكاكاو، ومعلقتين كبار من النشا. هقلبهم مع بعض كويس قوي على البارد. بعد كده هرفع الخليط بتاعي على النار، وهستمر في التقليب فيه. مهم جدا ان احنا نستمر في التقليب علشان الخليط ما يتكتلش معانا. هقلب لحد ما الخليط يبدأ قوامه يكون سميك معايا بالشكل اللي هنشوفه دلوقتي. واخر حاجة هضيف باكت من الفانيليا. بعد كده هبدأ اضيفه على طول وهو سخن على طبقة البسكوت، وهبدأ اسويه كويس. وبعد كده هندخله التلاجة لمدة ساعتين على الأقل.
وده شكل الكيك بعد ما خرجته من التلاجة. أنا سبته تقريبا حوالي 4 ساعات. هبدأ أقطعه بالشكل ده زي ما انتوا شايفين، بجد شكله تحفة وكمان طعمه حلو جدا. أنا هنا زينته بجوز هند، ممكن تزينوه بأي نوع من المكسرات زي ما انتوا عايزين. الليزي كيك حقيقي من أحلى الوصفات الكيكات الباردة اللي ممكن تجربوها. متأكدة انكم لما تجربوها هتعجبكم جدا. ودي كانت وصفتنا النهاردة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم إشعار بوصفاتي الجديدة.